عليكم البنات، نتمناو تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. جبت لكم اليوم واحد la vidéo جديدة، موديلات جداد وراقيين كيف ما كنعودكم دائما على جديد والحصري عند قفطان يسرى. هذه جليلبه في ال blanc crème جاية كتحمق، خدمناها بواحد le vieux rose غزاله ودرنا ليها واحد الخدمة نص السوق هكذا باللوينات، جاية vraiment راقية ورائعة. نتمنى تعجبكم. la coupe ديالها مخزانيه، شوفوا القبيب ديالها تويبه راه مطلوق وخفيف ومبرد وما كيبينش، و la coupe كيف ما قلت لكم مخزانيه ما كتراسيش la taille. دائما كنجيب لكم الجديد والحصري عند قفطان يسرى، وهادو راه des pièces uniques، وكيف ما كنقول لكم راه les pièces ما كيتعاودوش، حتى الا تعاودوا كيتعاودوا بطريقة اللي مختلفة تماما. واللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا على الواتساب، كنديروا livraison داخل وخارج المغرب. كنخلي numéro التليفون يا اما في صندوق الوصف يا اما في اول تعليق. كتكري الموديل اللي عجبك، صيفطي لي في واتساب ونقول لك le prix ديالو ونصيفطو لك حتى لباب دارك. واللي باقي ما دارتش abonner دير abonner و like وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء. ما تنساوليش من التعليق الزوينين ديالكم اللي كيشجعونا على الجديد. وندوزو الموديل اللي تبع هاد الجليبه. البنات شوفوا لي عاوتاني الجلبه شحال جاية حتى هي غزاله رائعة زوينة بزاف. la couleur ديالها كتحمق في ال marron وهذا ال marron بال vieux rose، هانتوما شوية ال tissu ديالها بحال pailleté جاية كتحمق فنه، وخدمناها بال rose. هانتوما ما نقولش لكم كي دايرة، vraiment راقية ورائعة. la coupe تاعها vraiment زوينة، الكميمات ديالها درناهم عراض، وحتى هذه طويلة بالنسبة للسيدات اللي كيبغيو جلال طوال، جاية vraiment زوينة ورائعة. حتى هذه البنات pièce unique، يعني pièce وحده ما معاوداش، درنا لها خدمة نص طوق ونازلة كلها بالقيطان. ها نتوما trois fils ونشوفوا وفيها افتحات بالجناب كيف ما قلت لكم، فيها افتحات في الجناب، جاية vraiment زوينة وراقيه. وفيها pièce وحده، اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا على الواتساب، كنديرو livraison داخل وخارج المغرب، الاثمنه جد مناسبة. البنات شوفوا لي عاوتاني الجلبه شحال حتى جاية vraiment راقية وغزاله. جليلبه في l'orange، راه كان نفس التويب تاع الجليلبه الاولى اللي دوزنا، غير نعم pardon هذا في ال vert bouteille، بان لي l'orange نسيت، في ال vert bouteille. هانتوما ما تجيوش عليا راه عييت. المهم هو في جليبه في ال vert bouteille وخدمناها في l'orange، جات vraiment راقية ورائعة كتحمق. هانتوما ودرنا معاها بليغة حتى هي في ال vert bouteille. البليغة حتى هي البنات راه للبيع، اللي بغات جلابه اش كتحكي، البليغة للبيع والجليبه للبيع. هانتوما الثوب راه vraiment راقي ورائع، عرفتوا راه فيه واحد الخفة واحد الرطوبة، راه كيحمق كيحمق كيحمق. والخدمة خدمناه بواحد الخديمه في l'orange بالسفيفه وواحد الضفيره، جات vraiment راقية وزوينه. la coupe كيف ما كنقول لكم راه مخزانيه، كتلبسها السيدة اللي ضعيفة واللي عامرة، ما كتراسيش la taille. وجليبات راه درناهم في هاد la vidéo شوية طوال على الناس اللي كيطلبوا لينا الطول. حتى هادي راه pièce unique، اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا على الواتساب، كندير livraison داخل وخارج المغرب، الاثمنه راه جد مناسبة. كنخلي numéro التليفون يا اما في صندوق الوصف يا اما في اول تعليق. كتكري الموديل اللي عجبك كتصيفطيه ليا وكنقول لك الثمن ديالو ونصيفطو لك حتى لباب دارك. واللي باقي ما دارتش abonner دير abonner و like وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء. ما تنساونيش من التعليق زوينين ديالكم و les likes. وندوزو الموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجلبه شحال جاية حتى هي غزاله كتحمق. جليبه في الموطارد وخدمناها بال turquoise هانتوما، وخدمناها خدمة تاع الراندا نص طوق، جاية vraiment زوينة. درنا لها بليغة زوانيه، جليبه للبيع والبليغه للبيع. هانتوما شوفوا القبيب ديالها، حتى القبيب حتى هو فيه ال rappel ديال الخدمة هانتوما بالراندا والسفيفه في turquoise، جات vraiment غزاله وراقيه. عرفتوا la couleur راه ما نقولش لكم كيفاش دايرة. وحتى هذه البنات راه pièce unique وحده اللي فيها ما معاوداش. هانتوما الفصاله مخزانيه، كتلبسها السيدة اللي عامرة والسيدة اللي ضعيفة، كتجي vraiment زوينة وراقيه شيك. جليبه كتلبسيها وانتي مرتاحة بحال لابسه une petite robe، يعني نخرجوا بها ديال tous les jours، نتعرضوا بها، نسقلوا بها ديال في الدار. Vraiment جاية زوينه. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا كما قلت لكم عبر الواتساب. كنديروا livraison داخل وخارج المغرب. الناس اللي كيسولوني كيفاش يدوزوا la commande، كنخلي numéro التليفون يا اما في صندوق الوصف يا اما في اول تعليق épinglé. كتسكريني الموديل اللي عجبك، تصيفطي لي ونقول لك le prix ديالو ونصيفطو لك حتى لباب دارك. ها نتوما شفتوا الجليبه، راه الثوب غير مطلوق، عرفتوا راه حريري ومبرد، ماشي دوك الثواب اللي سخان، vraiment زوين. ندوزو الموديل اللي تابعو. البنات، شوفوا لي عاوتاني هاد الجلبه شحال جاية غزاله، كتحمق، رائعه. جلبه في l'orange، راه درت لكم هاد التويبات في اللوينات، فيهم الوان كيحمقوا. الثوب كيف ما قلت لكم راه مطلوق ورومي بزاف. كنحاولوا نديروا جلابه المغربية بلمسه عصريه. وهذه في l'orange درنا مع بليغة في ال vert bouteille، حتى البليغة راه البيع البنات، وخدمناها خدمة نص طوق بلوريده، جات vraiment زوينه. ودرنا ال rappel في الكتيفات. ها نتوما تويب راه vraiment زوين ومطلوق حريري، تويب اللي هو خفيف ومبرد. يصلحوا لينا هاد الجلبات البنات، لبسوهم في هاد شعبان اولا في رمضان، نستقبلوا بهم الضياف، نخرجوا بهم ولا نتعرضوا بهم، علاش لا. Vraiment جلبات لي كيف ما قلت لكم راقيين، الكميمات ديالها جايين قصار شويه، 3 quarts، ومخدومه ب l'orange، وكاينه دايرين فيها واحد الضفيره هنا في الوسط، جاية vraiment زوينه. حتى هادي البنات راه pièce unique. شوفوا ليا ال vert bouteille كيفاش عطى مع l'orange، ال rappel ديال لوريدات اللي كاينين في جليلبه، في الخدمة pardon. Vraiment جاية زوينه. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا كيف ما قلت لكم عبر الواتساب، livraison داخل وخارج المغرب. جلبه اللي هي همويه، الخدمة متقونه و la finition اكثر من رائعه، يعني شي حاجة اللي مخدومة في الدار، ما كتلقاوهاش غير عند قفطان يسرى، يعني ما مطلياش وما كايناش في الاسواق. والموديل ما كيتعاودش، كيتعاودوا فيه ثلاثة اربعة البياسات وكيكونوا مختلفين تماما، باش كتكون كل سيده لابسه جلابه لابساها بوحديتها، ما كيكونش داكشي مطلي وكثير. نتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو الموديل اللي تابعو. البنات، شوفوا لي عاوتاني هذا الموديل تاع الجلبه شحال جاية كتحمق. جلبه يعني la coupe تاعها واعرة خطيره، كتبان بحال une robe، فيها واحد ال panneau ديال النمر، العاشقات النمر ب le jaune d'œuf مع ال noir، ودرنا ال rappel ديالو في الكميمات هانتوما. وجاية vraiment la coupe تاعها راقية ورائعه، نقدروا نطويو الكميمات اللي بغينا. ودرنا ال rappel ديال الكميمات في القبيب تا هو ديال النمر، جات vraiment زوينه. عرفتوا راه الثوب تاعها تا هو crêpe de soie، ثوب مطلوق ومبرد، جاية vraiment راقية وزوينه. حتى هذه راه pièce unique. اللي بغاتها مرحبا بها والف مرحبا، تواصل مع عبر الواتساب، نقول لها le prix ديالها ونصيفط لها حتى لباب دارها، توصل داخل وخارج المغرب. ها نتوما شوفوا جليبه داويه على راسها براسها، لا من ناحية الخدمة ولا من ناحية la coupe، جاية vraiment زوينه. وحتى الالوان، يعني كنحاولوا نديروا لكم جلابه العصر، الجلابه المغربية بلمسه عصريه، باش كلشي يقدر يلبسها ويكون مرتاح فيها وتكون سهلة في اللبسه. يعني جليبات روميين ما كيكونوش متقلين بزاف، ماشي شي حاجة اللي هي بلديه اللي نحطوها في البلاكار وما نقدروش نلبسوها. Mais هاد الجليبات البنات راه pratique ديال tous les jours، كنلبسوهم وحنا مرتاحين. نتمنى يعجبكم هاد الموديل وندوزو للموديل اللي تابعو. البنات، شوفوا لي عاوتاني الجلبه شحال جاية كتحمق، غزاله. جليبه فواحد ال pistache اللي هو غزال، وخدمناها باللوينات. نشوفوها من القدام، ها نتوما خدمناها بواحد الخدمة اللي هي غزاله باللوينات، جاية vraiment راقيه، شي حاجة اللي هي chic و originale. La coupe تاعها حتى هي مخزانيه، كتلبسها السيدة اللي ضعيفة والسيدة اللي عمرها ما كتراسيش la taille. هذه حتى هي pièce unique، تويبها راه vraiment رائع وراقيه، تويب راه خفيف. ها نتوما شوفي لي finition تاع الكميمات. Même فيه des paillettes. ها نتوما راه بحال الا pailleté، ما عرفتش واش غادي يبانو لكم les paillettes ولا لا. تويب pailleté وخفيف رومي بزاف. شوفوا la finition تاع الكميمات، ها نتوما vraiment جليبه، الخدمة راه راقية اكثر من رائعة و la finition غزاله. La coupe كيف ما كنقول لكم شي حاجة اللي هي زوينه. المهم كنحاول ندير لكم جلبات اللي هما original، اللي تحضروا بهم وتلبسوهم، تستقبلوا بهم الضياف وتخرجوا بهم. Vraiment شي حاجة اللي شيك كتلبسيها. بحال لابسه une petite robe. هادي la pièce unique، اللي بغاتها مرحبا بها. نتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو للموديل اللي تابعو. البنات، شوفوا لي عاوتاني هاد الجليبه حتى شحال غزاله. هادي راه نفس الجليبه اللي دوزت لكم دابا في ال pistache، وهاد الثانية في ال vert bouteille، نفس الخدمه، نفس la coupe، غير هادي في ال vert bouteille ومخدومه ب le jaune، جات كتحمق. بغيت نقرب لكم التويب واش غادي يبان لكم بان بانه pailleté. ها نتوما pailleté، راه بانوا دابا les paillettes، vraiment كتحمق. واخا pailleté راه ما معيقش بانه زعما راه flashy ولا شي حاجه، تويب خفيف، الكميمات ديالها عراض. ها نتوما شوفوا القبيب، vraiment جليبه ليا غزاله. درنا معاها البليغة الشهيرة ديالنا، البليغة الزوانيه، راه حتى هي للبيع. كتجي هاد البلغه البنات راه راقية وبليغه ديال الجلد، كتجي فنه ومخزانيه، vraiment بليغة مخزانيه. والجليبه la coupe تاعها مخزانيه، كتلبسها السيدة اللي ضعيفة والسيدة اللي عامره، ما كتراسيش la taille. خدمناها باللوينات، ها نتوما حتى لتحت ب le jaune، جات vraiment chic و originale. وحتى هادي راه pièce وحده اللي فيها، ها نتوما اللي بغاتها مرحبا بها، تواصل معايا عبر الواتساب. كنديروا la livraison داخل وخارج المغرب، الاثمنه راه جد مناسبه. اللي بغات شي موديل تسكرينيه ليا وصيفطوا ليا في الواتساب، نقول لها الثمن تاعو، نصيفطوا لها حتى لباب دارها. كنخلي لكم numéro التليفون يا اما في صندوق الوصف يا اما في اول تعليق. كانت هذه اخر جليبه في هاد la vidéo ديال اليوم. نتمنى يعجبكم هاد les modèles، واللي باقي ما دارتش abonner دير abonner و like وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء. ما تنسونيش من التعليق الزوينين ديالكم اللي كيشجعوني انني من بعد فاش كنحط la vidéo كنمشي كنقراهم. وكنوعدكم دائما بالجديد والحصري اللي ما تلقاوش في الاسواق غير عند قفطان يسرى. السلام عليكم.